السلام عليكم ورحمة الله، حيا الله الشيوخ. هلا هلا. حيا الله حيا الله من يانا. الله ونبي يحييك. حيا الله وجه الخير يا ام شهد. شو اخبارك؟ والله بخير. مين الفطاير؟ ناكل live. اي والله. الحلو في متابعينا ان احنا اذا نتكلم عن موضوع او نفتح سالفة، حتى لو يعني يمر اكثر من يوم للحين ميودين على السالفة. ميودين عليها. يدل على ان انتم ويانا يعني ومركزين، واوه احمدي ومريوم هني فله قاعدين ومجمعين الربع، جوكم عجيب. ابو عيسى تشوف تعليقي واي وائل اتوقع 475 اشوفه يا حبيب قلبي، علا خاطر، هلا والله. ياسر مجلس زين يا جماعة، وحاطيات كذي، ايش فيك؟ هلا بالفطاير. اوه هلا هلا بالفطاير. هلا، شو يبون منك؟ حني ايوه اقول لك شو يبون منكم؟ في واحد سوى فيديو بعد قلد عليه بس ما ضبط. لا هذاك ايه ذاك الاصلي. تعليق يبين وايل 475 يبين. هم شو يبون منك؟ حمودي اي والله حمود. عليكم السلام يا الفيحاني. عليكم السلام 24 حوراء. ابو عيسى تسمعني B 973 X، اسمعك واشوفك. شوفني ابو عيسى حسن 0475. ايه ما عرفت اقول رقم بصراحة. قبل كم سنة ابو عيسى بعد طلع شيء كذي نفس سالفة الفطاير، ما اتذكر شنو. بعد في رمضان؟ لا شيء ابي اتذكر please، يعني اللي متابعينا الحين ويانا في ال live، في شيء بعد كذي الناس هبوا فيه مثل سالفة الفطاير، ومو بعارفين السالفة، ومو بعارفين من ابتدى او عرفوا من ابتدى، ما ادري. لا يحير هو الفيديو. عبد الله يقول لك ابو عيسى نبي نفوز اليوم. عيوني لك يا عبد الله 5896، يا رب يا رب. والله انا بكون مستانس اكثر منك. شباب متى بيصير الدوس عدل في الجوائز؟ ناس تسأل. ها ابوي؟ يعني مال العشر الاواخر. ممتاز. عجيب. حلوين. قحطاني ابو عيسى يبين اللي انا كاتبه، اي الجملة يبين. ام القحطاني 88. والله شوفوا يا جماعة، يعني كم ايفون اخر حلقة؟ يا جماعة اكوها شهدوا ها؟ شباب الحين ورا الكاميرات اخر حلقة 6 ايفونات. اي اخر حلقة اللي هو احتمال رمضان يقول ليش 29، يعني ليلة العيد ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى والله 6 ايفونات، يعني هذه عيديه حلوة. اتمنى. في واحد كاتب الرنجينه صارت ام حسين، لا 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 شيء كذي جملة انقالت، شلون مو قادرة اتذكر انا علشان اكتبها، المهم بتطلع لازم. اي ويا السوالف وذي مرة واحدة لما اشوفها متذكرة المعلومة. واحدة كاتبه يا حسن يا غدار، هاي في الواتساب كتبيه مو هني. اي وحريجه. هاي في الواتساب كتبيه مو هني. يا حسن هاي في الواتساب يا حسن يا غدار، و4 حرايج. 4 حرايج يعني okay عشان تحب الغدر. كنا تحب لا شكله ما يطلع تعليق، كلكم تعليقاتكم والله يا محمد 777 والله يطلع. انزين الحين نبي نعرف كنترول الحصاله كم فيها؟ الحصاله في 614 دينار و300 فلس. ايش بنسوي الحين؟ انا على يميني لوحة وعلى يسار ابو عيسى في لوحة، واللي بنسويه ان احنا بنسحب من هالكروت الزين الجميلة ونشوف كم تحت الكروت. في حال صار مبلغ عود ترتفع الحصاله، وفي كل الحالات الحصاله ما راح تنقص. نتم نجمع في الحصاله من بداية ال live نهاية ال live، خلكم ويانا بنقول لكم الموضوع. ما شاء الله الناس قاعدة تكتب. ايه مشاهد نقول لهم في ال live اللي راح. ايه في واحد يا جماعة خبرونا شباب في الكنترول كتب ال5 ارقام اللي هي جواب الحصاله، ولكن ترتيبهم كان مو عدل. صحيح. ال5 ارقام. هني اكتشفنا انا ومشاهدنا، طبعا الشباب ما يقولون لنا، هم راضيين يقولون لنا ولا شيء. هني اكتشفنا ان ترى ال5 ارقام مو مكتوبين في سطر واحد، في سطر واحد، منثرين بشكل عشوائي. فما دام هاللون الجواب صعب، ان شاء الله المبلغ يزيد في الحصاله عشان اللي يجاوب، لان تخيلوا انه ممكن المبلغ يرتفع ل 1400 دينار. نعم نعم، ل 1400 دينار. زين يلا توكل على الله ونجرب حظنا لليوم من غير تفكير. خلاص انا تعبت. في واحد كتب شيء اصعب، 25 دينار. حلوين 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 الحمد لله. كم 250 فلس؟ 25 دينار، يعني كم الحصاله صار فيها؟ 640 تقريبا الحين، 639 اذا المخ شغال. انا لازم اقول لك شيء على موضوع ال story اللي رويتني اياه، please لا تخليني اطلع الا أنا. لا، مو مخليك ورانا غبقه، احنا مشاهد ترى. لا يعني لازم اقول لك رجاء. يلا وينه؟ قلبي دليلي يقول لك. اوه 100 دينار. الحمد لله رب العالمين. أنا قلبي خفت. دليلي. انا خفت. الحمد لله رب العالمين. الحصالة. هذه حصاله. اي هاي حصاله، الحصاله فيها 739 دينار. okay. 300 فلس. انزين. حلوين. في حصاله ثانية قبل نهاية ال live، اخر 3 دقائق من ال live تقريبا، نبي نعرف الخمسة ارقام الموجودة في صفحة انستغرام زين. الرقم مو عدد متابعين، مو عدد لايكات، مو لا، هو مو بعدد متغير، هو عدد ثابت. والشباب ساعدونا قالوا لنا ترى في شخص جاوب اول امس بس الارقام كان يعني مكانها ما كان مرتب. فان شاء الله يعني على نهاية ال live سعيد الحظ اللي بياخذ 739 دينار، خلاص انا ابي احد ياخذها. اي. واذا بنقسمها ترى بعد يعني عقب ما نخلص بعد في 700. اي، والحين لا تكتبون، الله يخليكم جهدكم هذه خلوه سيفوا لنهاية ال live. ناخذ ال game الاول، والجائزه على ال game الاول او الجائزة اللي راح يربحها الفائز في ال game الاول 50 دينار كاش مقدم من شركة زين. اعطوني ال game الاول. وين المكان؟ وين المكان؟ وين المكان؟ انا نزلت سناب صورت مبلغ الحصاله. إيه زين. حلو. سويت. حلو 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 المبلغ، حلو المبلغ. ما تبون تعطونا الاجابات؟ خلاص ترى احنا طلعنا live يعني. إيه، للحين حسوا الإجابة. فينا وعطونا الاجابات. اكو طرشوا الجماعة الاجابات. يلا عشان يا جماعة الارقام الحين لا تكتبونها، صبروا علينا شوية. وهاي سهل بتجاوب. المدينة والدولة يا جماعة، ها؟ المدينة والدولة في نفس السطر، ما عليكم امر، عشان ما يصير على مثلا على سطرين على كومنتين وواحد منهم يطيح. okay تعال ال live من بدالي. قلت لهم لا. بعد عمري المدينة ولا الدولة؟ اي والله خاطري اسافرها. صدق انا خاف والله منها. العظيم شيء جديد احس. هو ايه يعني شوي نخاف. لا صراحة انا خاف منها. اسبانيا ايبيزا، عبد الله اولي لا، ام حمودي 85 بالي اندونيسيا لا، موازي 86 انطاليا لا، حمودي 0 ال 0 تركيا لا، طرابزون كاتب، اف مبارك المكسيك، عيال عمهم، عيال عمهم، عيال عم المكسيك. عندنا ابو جمال كاتب البرازيل. ابو جمال بس كلمة واحدة، اكتب لي اسم المدينة، ترى جريبي انا بسهل. ما اقدر عبالك انا اقدر ايود روحي. ايه underscore القاسمي الارجنتين لا. في هالحروه يعني من الارجنتين تطل شوي الا تشوفهم. الاكوادور لا، الارجنتين لا، كوبا لا. اي زين تسوين، لازم تسوين كذي. حده كذي صار كذي شفاف. لازم والله. كولومبيا نفس الفريق. ابدا مو روسيا. لا بعيد شوي عنهم. في واحدة كاتبه جوابين في سطر واحد، حبيبتي وايد غلط، هل نختار؟ ايه لا وايد غلط. بتول كاتب البرازيل وبرتغال. لا اختاري واحد. اسم المدينة والدولة. ضروري. يوبوم شهد. من اللي يابه؟ من هو صاحب الاجابة الصحيحة؟ المحرقي. المحرقي، اجابتك صحيحه، البرازيل ساو باولو. نعم. 50 دينار عليك بالعافية يا محرقي، شكرا لك على المشاركة والمتابعة. محرقي معنا ما يسوونها 100 ما دام محرقي. ها؟ عنصري اخاف يقولون. انت عنصري. لا يعني شو اسمه؟ اخاف يقولون هو بلعبه. لا كلهم حبايبنا نحبهم. يلا نحبهم. اعطونا ال game اللي عقبه. 70 دخيل الله. الله جميلة حلوة، ليش لا؟ ال game اللي عقبه لعبه الفواكه، بس نخلص من العد التنازلي تبتدي تنزل الفواكه، عدوهم لي وبترجع الفواكه تنزل مرة ثانية، okay؟ حق اللي ضيع الحسبة ترجع تنزل مرة ثانية. يلا control. 3 2 1. ما يبين، لا ما يبين. ابدا. ما يبين، ما يبين. ابدا. يعني انت تنسف 15 سنة عشان 3 سنوات؟ ايوه عاد شنو فيها 3 سنوات؟ ما ادري. يعني فيها 3 برتقالات. اي والله العظيم. 3 كرزات. على الاقل برتقال منه فايده. اي والله فيتامين سي. والله. لحن روعه. ليش ما يظهر اسمي ابو عبد الله وان يطلع طال عمرك؟ يطلع. والكومنتات تنقرا اول شيء في ال live وايد اول ما ندش live، لان للحين ما في اجوبه، فما في كومنتات وايد ناس تكتب، فمن شي يمدينا نقرا كل شيء. اما حازت الاجابة يعني تخيلوا مثلا يكتبون شيء على راس، لا فحسبوا يا جماعة، واول ما توقف بيردون يعيدونها الشباب مرة واحدة. يلا نعد. وقفت الفواكه قاعدة ترجع مرة ثانية، يلا قاعدة ترجع مرة ثانية. بيصير countdown مرة ثانية. خلنا اقرا شوي من كومنتاتكم عشان تطمنون. الرقم عود والارقام اللي قاعدة تنكتب كلها صغيرة، ايش السالفة؟ يعني شوفي المريسل كاتب 101. انت حاسب يبين M_ كويتي. انت منك الفطاير بالضبط. ايهاب 88 كاتب 120. قريب. عروج 94 122 بعيد شوي. يلا نزلناهم. ها وفاء. وفاء _A صاحبة الإجابة الصحيحة. 110 فواكه. 110 وفاء جاوبت. فواكه. اي نعم. ما دام بنية يبا. يلا. مشاهد سحبي لها جائزتها. نسحب على جائزة وفاء، جائزتك يا وفاء. 110 فواكه. iPad. تستاهل وفاء. حلوة الجائزة. تستاهل. 6 ايفونات يقول لك. 6 ايفونات؟ اليوم كم ايفون؟ في ايفون داخل؟ ما ندري، الحلقات الجاية في اكثر ان شاء الله. اي اخر 3 حلقات 9. الله. زين ايش بيصير اذا صاروا 10؟ تخيل عادي. ها؟ سامسونج فليب. اللي هاللون ولا هاللون؟ اللي هاللون ترى يفرق. بعد في موجود. حلو حلو حلو، والله يزيدكم ان شاء الله. يلا نشوف ال game اللي عقبه. نروح. من هو هذا الانسان؟ هني الحكي. بس هذه شو اسمه؟ شو اسمه؟ انا احبه. واني مارك مريت. انا نفس الفترة جوا كان ايش فيه؟ اي. منار 02 كاتبين قبلهم. بس ما في شيء اشرح والله العظيم، تعبان اليوم والله تعبان. خلاص بيخلص الشهر الفضيل، بيخلص. بيجاوبونا بسرعة ذي اتوقع. من هو هاي الشخص؟ انا وايد احبه، انا وايد احبه صراحة يعني. ايه جاوبوا اقول لك قلبي عشقها والعيون. بنيه بعد اللي جاوبته. فاطمة السيد، انت فنانة. فاطمة السيد انت فنانة. 02. لا مو عاصي الحلاني، انا بالعماله غنيت شيء حق عاصي بس يعني. اي يعني حطوا بالكم على مشاهد. يعني هو لبناني يعني، فانت لا تطيحين في الفخ. قاعد تموه. غنيتي انت حق نجوى كرم دنيتي العالم وهي الملكة رانيا. ملكه رانيا غلط. هواوي نوفا، ألف مبروك. فاطمة، قلنا فاطمة السيد. فاطمة السيد تستاهل هواوي نوفا. نروح حق السؤال اللي عقبه. نروح السؤال اللي عقبه. ترى 8% ال charge هنا، اخاف يبند علينا. okay ها؟ لا ما ببند، ما ببند. الاصابع، لعبه الاصابع يا جماعة، هذه بعد اتوقع ما يحتاج لها شرح، ولكن بنشرح يمكن في ناس اول مرة يدشون live. عدد الاصابع تحسبونهم، وعقب في اشارة قسمه تقسمونهم على عدد الاصابع اللي من عقب الاشارة. فما دام قسمه دائما مشاهد تقول، ما دام قسمه الرقم يطلع صغير وفي point. صح. في point. يلا يا جماعة. كل اللي قاعدين يكتبون ان احنا جاوبنا اول ناس، يمكن انتم اول مرة تدشون ال live وطافكم الشرح، بعد نرد نشرح. الانستغرام مشكلته واحدة من 4 سنوات لليوم نفس الكلام، وخاصة اذا كان في مسابقه، وما شاء الله حضور ال live وايد عود، يعني احنا قاعد نوصل 3000 و4000 و5000 ولله الحمد. حزت ما الكل يجاوب، احنا خلينا نحسبها في دقيقة يوصل فوق ال 180 comment. خلاص، انت في كل ثانية كم comment بتشوف؟ اكيد الانستغرام بيطيح، يطيح وايد. فمن شي انا اقول لكم دائما، ومشاهد دائما تقول، اذا كنتم متاكدين من الجواب الصح نكتبه. كتبوا اكثر من مره. صحيح. اكثر من مره. اكثر واحد يعني يشرح سالفة ال live مال الانستغرام من قلب ويعطيكم اياها تفاصيل بعيدة. اي، كميل_عاشور يبين انك قاعد تحسب. ام_عبد العزيز 6.08، لا الرقم عود. جنيد قيوم 0.092، ماري 0.92 قاعد تحسب. نورة.الدوسري 1.6، لا. ريد فلاور 0.82، وايد جراب انتم يا جماعه. كاتبه 0.86، لا تقربين الرقم. اي بالضبط. انت ترى سويتي شيء غلط. حتى فطوم 134 0.86. لان اذا الرقم كذي لا تقربون يا جماعه. الرقم كتبي لي مثل ما هو، ليش في ناس قاعدة تقرب الرقم؟ جيف الناصر 0.682، لا يعني انت شوية قريب. احمد الخزاعي 0.7. امتحان عشان تقربون لي الرقم؟ لا، اي لا تقربون يا ابو. اتش باديه 10. اتش باديه 10 جابت الجواب الصح. باديه 10. الجواب الصح شو يقول مشهد؟ شو يقول؟ 0.859. يلا. 0.85، وايد ناس كتبوا 0.86، فالمفروض انه ما يتقرب الرقم. لا تقربون الرقم، لا تقربون الرقم. يلا نسحب. شنو جائزته او جائزته؟ AirPods، عليك بالعافيه. يستاهلون. يستاهلون. عندنا اخر سؤال. نعم. طبعا انت هاي وايد تحبين السؤال. لا تقول القفل قفل. لا. قفل. تقول القفل. القفل القفل. سيدي، لا تقول. ها يا اوه ها حاطين رقم يعني واحد دعوة في الكون. القبلين سهلين لانه صعب يقول. ال lock اول رقم فيه 3 نفس ما انتم شايفين. الشرح مالها اول مربع رقمين صح بس مكانهم غلط بين الواحد وتسعة وثلاثة والسبعة. انا دائما في ذي اللعبة اول شيء اروح على ولا رقم صح عشان انا استبعدهم. الكود اول شيء ما في ولا رقم مكرر، وثاني شيء ما في لا رقم 6 ولا رقم 5 ولا رقم 0 ولا رقم 7. انت هني وثاني شيء حاطين لكم اول رقم فيه اللي هو 3، يعني انتم عندكم الارقام الباقية. تبي تحط رقم عشوائي، تبي تحسبها، اللهم استبعد ذلك الارقام. وين صح بس مكانهم غلط. اي، رقمين صح بس مكانهم غلط، يعني يا رقم صح بس مكانه غلط. يا 8. ايه. هوس زين، يا ال5 يا ال2 يا ال4. اي عاد اللي بيلقط اللي انا اقوله زين. شاي بيتهم وايد زين، هاي اللي بيلقط اللي بعيد. اي، ابراهيم عادل 3972، لا. MAH عبد العزيز 97245. ونرحب بال 3000 وتقريبا 400 متابع. ما شاء قاعدين الله، ما شاء يشوفونا. الله، الله يزيد ويبارك. حالات رقم المتابعين الحين صار نفس الرقم مال القفل. الله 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 الله. اي حلوة ذي حلوه، ما عليه، اذا زاد مبلغ في الحصاله باذن الله يزيد. محمد قائدي 8242، لا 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 ابوي، كاتبين لك 3 والرقم. واللي كاتبه 9721، لا يا حبيبتي، 3 ما بينشال، 3 هاي الرقم اللي في بداية ال lock. من عقب ال3 انتم استرسلوا الثلاث ارقام الباقية عشان تحطون الكود وتبطلون جائزتكم. ترى كلش ما تعتبر مساعدة لان القفل كل مرة هو 3 ارقام، بس انت اللهم اليوم سويته 4 يعني وحطيت رقم من عندك. طاهرة صالحي. وين المساعدة في السالفة؟ 3821، جريبه يا طاهرة او طاهر ما ادري. ها؟ اقول ثاني رقم؟ قال لي اقول ثاني رقم، يلا زين okay 38. حلو حلو حلو. 38. 3 و8، كم شهد قالت لكم. باقي لكم رقمين. ام فطوم 824. انواري، لا انواري 7. ايش رايك تعيدين ترتيب الرقم؟ اوه انواري وايد قريبه. انواري خلاص انا هاي اللعبة ما احبها، ما احبها. عيدي ترتيب الرقم اختي. قالت لكم شهد 3 و8. خلاص ما اقدر بعد اقول انواري كم كتبت، لا خلاص. اللي خالد وليد اللي 38. تصيدها في ال live يتصرف. بيصيدونهم شهد وبسرعة. خلاص ما دام قلتي اول رقمين بيصيدونها الحين بسرعة. MJ_محمد 3851. انا اتعاطف مع اللي تعبون في هاللعبة والله العظيم، لان انا الحين كم سنة وياكم؟ 3. وللحين ما اعرف لها. كريهة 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 وما تنحل بسرعة تبين الصج. اللي كتب 3851 يا جماعة ولا رقم صح، لا 6 ولا 5 ولا 0 ولا 7، فال five شيله لو سمحت. والله سهلة، شوف شرحت في نسم واحد اختنقت. يعني وين ما اقدر عليها انا هاي اللعبة صراحة. ابو عيسى شخص صح انه يشرحها، انا ابدا. يقول لك فاقد الشيء لا يعطيه. انزين هاي بنفت وصلني لا وين يوصل لك؟ هاي انت محول. انا اموت من الحر اللي يعني message انه ساحبين. انا شو يصير فيني وايد اتضايق، وايد محول أتضايق. 5 حق من انا الحين؟ انا توني قاعد وياك. انا ترى ساعات اطرش حق البراد ويجيني message بعدين اقول الله من مطرش لي، الله غرب البيت. ايه لان ما ساعات ما يبين الواحد يستانس. وانا اللي بروح له يقول لي 3 ربيه مال قبل، اقول له الحين ما عندي 3 ربيات، في بنفت، الله غرب هالبنفت، ما في مجال اقول لهم ما عندي فلوس. احد حتى عزم الميلس ما فيها ما عندي وما request يطرشون حق بعض ربعنا. وايد انقذنا البنفت، بس خلونا ما نحس بقيمة البيزه، ما نشوفها. وكلها تحسي ما بيقصوا من حسابك ذي، هاي شيء هاي عطية. هاي بنتي عندك في التليفون، اقول تعال لا يكون عباش واتساب ذي. عندك في التليفون، ما اقدر اقول ما عندي، عندك في التليفون. وكلهم يعرفون يبوك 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 واحنا نسولف. كم اصلا الكود؟ 3841. ها 3841 الكود. من اللي يابه؟ ايه الشيخ. ايه الشيخ صبي بنيه ما نعرف. عليكم بالعافية. كم الاجابة الصحيحة ابو عيسى؟ 3841. 41. اخر جائزة تلفزيون هايسنس. عليك بالعافية، او يعني عليكم بالعافية، وشكرا لكم على المشاركة. يستاهلون يستاهلون. نعم. تلفزيون احنا نروح للحصاله كنا. ها الحصاله. 700 ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. انا خلاص صرت اسحب من غير تفكير، قاعد يفكر ايش يبون منهم الفطاير؟ ايش يبون منك الفطاير؟ بس ما عليهم شهادة 3 دينار. رقمنا حلو، رقمنا حلو. بس شوف احنا الحين كم صار في الحصاله؟ 700 وشوي؟ 739، ومع هاي مع 3 دينار؟ لا للحين اتوقع؟ ما اعرف، الحين بيضيف 3 دينار. ايه 742. يلا زين. ايه خلاص من غير ما عليه. okay okay ما عليه. okay اليوم انا okay. انت اليوم انا اسف يا جماعة. اليوم كل شيء okay. 100 دينار حلوة. إيه انت اليوم كل شيء okay. 100 دينار حلوة. ايه عقب شوي عندنا دقيقة ونص اللي هي 90 ثانية تخمنون الرقم اللي موجود في انستغرام زين، والرقم مو مرتب وما في كودات. الحين يا الربع خمنوا الرقم. الحين يا الربع خمنوا الرقم. 5 ارقام موجودة في انستغرام زين، في احد البوستات، واحد من الكباشن، في ال bio. مشاهد نسولف عن عبد الله جناحي شوي. كاتب 30120، هذه جواب الرقم اللي قبل اللي فاز ب 40 دينار في الحصاله. خلاص الرقم راح يا عبد الله. هذا الجواب القديم يا جناحي. و 40 دينار ما تبي انت ال 40 دينار، الحين تبي 700 plus. بالضبط، فالرقم غير. اي غير. حلوين؟ هل في احد كتب الجواب صح قبل ال timer يبتدي؟ حاسبوا من ال timer عيل. والله احس ان ما يقولون لنا الجماعة. ما ادري شو لا يكون هذول الفطاير. يمكن لان صدق ما نعرف شو يبون. ما نعرف شو يبون. جماعة count down. الله حلوة. 45 ثانية. خلص نص الوقت. الحين قالوا بيجدمون المعاشات، يعني تاريخ كم بينزلونهم؟ ها؟ قالوا بيجدمون المعاشات، يعني تاريخ كم بينزلونهم؟ 18. قالوا 18، يعني تخيل انت تربح 700 شيء على المعاش اللي بينزل 18. الله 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 الله، لازم توزع عياد انت السنة. اي شو حق شهر 4؟ ايه. اي. ايه. شهر 5. يلا 5 ارقام. 5 ارقام لو سمحت. باقي 10 ثواني، 10 ثواني يا جماعة. ما حد جاب الرقم الصحيح. ما اعرف، اكل الكنترول كلهم قاعد يشوفون، اذا يابوا والله بنستانس. لا والله ما حد من وجهه، يعني احس انه اللي قاعد يكتب 3012 طبعا خلص الوقت. اللي يكتب 30120 هذه جواب ثاني مرة ثالث حلقة الحصال بالضبط. وقالوا واحد اسمه محمد. اي خلاص. وحصل، كان الحصاله توها في 40 دينار. لو ساكت يا محمد وكاتب اليوم انت بتحصل لك 7 يستاهل. نصيبه. اي ما تدري اصلا يمكن يعني ما يربح. صح بعد. اي طلع بشيء. طلع على الاقل. اي على الاقل طلع بشيء. نشوفكم ال live الجاي. نشوفكم ال live الجاي. والحصاله فيها مبلغ زين، الحمد لله رب العالمين. مع السلامة.